السلام عليكم الاصدقاء، نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نتعرف على واحد الجهاز سميتو Somfy télécommande، اللي هو هذا. غادي نوريه لكم، اللي هو هذا. كتحكم في الريدوات وانت جالس ولا في البوابة ديال الكراج. كيخدم مع ال remote contrôle. فيه 4 ديال البوطونات، وحده اللي هي كبيرة هي هذه، وثلاثة اللي هما صغار هما هادو. هذا كتكون جالس كتطلع وتهبط ال rideau من بلاصتك، وكذلك في السيارة ديالك جيتي ب clic كتحل باب الكراج ديالك. كيخدم بنظام Home Motion، يعني تقدر تربطو مع ال domotique، والتركيب ديالو كذلك ساهل جد ساهل. كنتي باغي تجرب هذا راه هو الحل الانسب، يستحق التجربه. نتمنى الشرح يكون الاعجاب ديالكم. ما تنساوش دائما الاشتراك وال subscribe باش ديما ان شاء الله يوصلك الجديد. شكرا للجميع.